Morocco 24. تخيلوا معايا حتى هذه حاولوا على انهم يخبيوها حينما قام يعني المنتخب الجزائري ولا شي طاقم من المنتخب الجزائري بتصوير فيديو مع المدرب ديال المنتخب الجزائري. انا نوريكم الفيديو هو هذا، شوفوا معايا الفيديو. شوفوا خباو هذاك ال badge، خباو كل شيء، خباو شوفوا اي حاجة فيها المغرب خباوها. شوفوا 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 المرض، شوفوا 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 على مرض عباد الله، شوفوا شوفوا على مرض، شوفوا على مرض، شوفوا على مرض، شوفوا على مرض، شوفوا خباو كل. واش نقراسو، شنق راسو، واش نقراسو عباد الله، شنق راسو بسبب المغرب. شوفوا كيفاش لواه هذاك الخيط على راسو، وكيفاش دخل شي في شي غير ما يبانش المغرب وما تبانش، ما يبانش الشعار ديال كأس افريقيا للمنتخبات النسوية في المغرب. شوفوا لا عقده، شوفوا لا عقده، شوفوا لا عقده، شوفوا على مرض، شوفوا على هوس، شوفوا على جنون. كارثة عباد الله، كارثة كارثة. خونا شنق راسو غير باش ما يبانش المغرب. والله العظيم قسما بالله عليه العظيم الا كتشبهوا للشياطين فاش كيتقرا عليهم القران. الشياطين فاش كيتقرا عليهم القران شنو كيوقع؟ كيبقاوش يبانوا، كيبقاش ليهم الاثر. هادو كتقول لهم المغرب ما كيبقاش عندهم الاثر. المغرب دار ليهم واحد الهوس، واحد المرض، واحد ما فهمتش انا هاد الناس والله ما فهمت.